هاد المرأة المغربية اللي خدامة في القهوة ولا خدامة في الميناج ولا خدامة في وسط الرجال وكتشوفها محترمة راسها حيت راه بقيمتها ما كتبيعش دمها وهي راجل في وسط الرجال وكيحترموها الرجال على ديك القيمة وديك الرجولة اللي فيها ما كيطمع فيها حتى واحد. وهذيك فيها 10 ديال الرجال وزائد 10 ديال الرجال وزائد 10 ديال الرجال. والمرأة المغربية هي اللي كترجع الراجل. هي المرأة المغربية اللي كيكون الراجل رجلين كيولي راس. والمرأة المغربية ولا لقات الراجل في جنبها راه كتعيشوا الحياة وهي الحب